سلام البنات، مرحبا بكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. جيتكم اليوم البنات في فيديو خفيف ظريف اللي هي كراطا بطاطا، بكراطا بطاطا بالخف، توجد في اسرع مما يكون. هنا البنات عندي بطاطا قليتها من قبل، كراطا بطاطا خفيفة ظريفة، وبالخصوص دوك في وقت الصيف هذا ما ينفع. هكا باش نزيد عليها البنات، عندي هنا sauce tomate كنت محضرتها من قبل. هكذا طبق صيفي بامتياز. هاي البنات البطاطا تاعنا ب la sauce tomate كنت وجدتها من قبل. هنا la sauce هذه البنات اللي معتمدتها ديما نديرها في المملحات تاعي، في البيتزا، في السوفلي. هذه هي la sauce تاعي البنات. هنا باش نزيد فوقها، نزيد فوقها شوية زيتون خضر. هنا واش عندك، زيتون خضر ولا كحل كيما حبيتي. هكذا نزيد لها طبق بامتياز صيفي. واش نزيد عليها البنات؟ نزيد عليها زوز عظمات بملح وفلفل كحل، شوية ملح وفلفل كحل هكذا. كراطا بطاطا على السريع، مكاش ما اسهل منها. هكذا. واش نزيد لها البنات؟ رشه معدنوس، رشه خفيفة معدنوس ولا دبشه، انتي واش عندك. هكذا طبق ولا اروع. هكذا البنات. هنا تكون النار تاعك قليله. بعد حطيت المعدنوس ونجي لهنا نحط fromage râpé. هنا تاني فرماج البنات، واش عندك حطي. هكذا هاوليكم الطبق تاعنا البنات. وكان هنا البنات نغطي عليه دقيقتين ثلاثة ونرجع. هنا البنات قلبت الكراطه تاعي، تزيد دقيقة ولا دقيقتين من هيه وتشوفها الصحن تقديم. كراطه بطاطا البنات غير في المقله، شوية sauce tomate وزوج بيضات، وانتي درتي طبق كما هذا. نتمنى تنال اعجابكم. متنساوش البنات الاشتراك، تفعلوا الجرس. الى فيديو اخر بحول الله.